السيد حسنين الحلو. مرحبا بك سيدنا. حياك الله استاذ علي، صيام مقبول، تحية طيبة لجنابك وللاستاذ الدكتور عماد الزبيدي، حياك الله مولانا. واحنا اليوم فايزين 100% قبل لا حج عماد يعرج باعتبار على مايل على هاي الكفة اليوم. لا، ومو على مود فايز، ضام له ضم معلبس مالته، فهو خاف احكي. فانا اردم لي الفراغ حتى يردم حج لي عماد الفراغ قبل لا ما يحصل أحكيها. له ولا اسه. إيه. انت شو تحب؟ اجبان، موالح، مشويات، شنو يعني؟ يعني الجبن. لحوم. ما ياكل جبن. ها؟ الجبن ما ياكل جبن. جبن. هذا بالقلاص. لا، شايف لك واحد إي. لبن بالنعناع ياكل جبن. لكم. وان شاء الله اليوم نشوف حلقة قرانية. ان شاء الله. جماعة الله ويا جماعة الحسين يا يضرب. لا، ما شو تقولون؟ ان شاء الله. على قول سيد حسنين يقول احنا جماعة الله، والروادي يقول احنا جماعة هاي الحسين. ابوكم وين طلعها علينا عمي؟ احنا فقره. انتم تقولون احنا لا. جماعة الله. هو يعني جماعة الحسين الحقيقيين المفروض هم جماعة الله. إيه، طبعا. مو بس صح؟ قصد قراء القران يعتبرون نفسهم القرآن إيه، زين. إيه، خدام الثقلين، الثقل الاكبر اللي هم جماعة الله. إيه. لا عيني، خليها، احنا جماعة الله، وهذا رمضان رمضان مال القران. سيد حسنين، بما انت حتى تثبت انت من جماعة الحسين، إيه. خلي واحد من الرواديد يقرا ايه. ونجيبك تلطم اذا ضبطت شو اسوي؟ يلطم. خب قل له يقرا رده، ليش يلطم؟ لا، اذا ضبط اللطمه. انا راجعت الموسم مالتكم مال العام كله على مود احفظ القصايد، ما حفظت ولا قصيدة. بالضبط. صح. بدلنا السؤال لان سيد حسين راسا عبره. يا ايه، لان هو الله. كان كاتب صدق؟ اي نعم. خب ما تفوت علينا، مو احنا حاطين هاي صوره من رب العالمين. هاي شلون هاي؟ يعني الله مخليها، شو اسوي؟ عمي اكو صور ما تتمثل ترى هاي معودين. شلون هاي؟ لا ها؟ تتمثل. شاورني حجي. لا لا، تتمثل هي، شو راده؟ نقول بلا كلام. حجي شلون تمثيلها؟ طارق سماء. خلي جانا هم ساعد. يلا ساعدهم. حلو؟ الاعلى. احسنت، سورة الاعلى. لا، قران ما تعرف. عقب، لا والله هاي الاعلى بشرفك محمد. طبعا، شو اسمه؟ هو رجعت أشر. لك هيجي. إيه، اسمع، اشر علي انا افهم. سيد احنا طبعا سيد حسنين ما عرفه. لا، وين اكو لا سورة والله. اكو سورة الحليب حتى نشر عليك؟ حليب. ما اكو سورة الحليب. بس ترى ما عرفوها. لا. ها؟ مو ما لا. عرفوها. لا، قصدي الاحلى يعني. هالاحلى. إيه. ايش هي؟ 14 14. بس قبل اعلان النتائج خلينا نسمع. احنا استاذ محمد آه، يا نطالبك ابني. باثنين. ايه. تقرا لنا شيء من سورة الاعلى وتقرا لنا ابتهال صغير.